السلام عليكم. اليوم غادي نهضر لكم على الجرثومة المعدة. بالنسبه لي انا باش الحمد لله تشافيت من الجرثومه، واخا ما درت لا تحاليل لا والو، انا حسيت براسي بان واش تشافيت منها ولا ما كانش عندي. المهم انا راه درت تحاليل ولقيتها عندي، وراه كنت وريتها لكم في واحد الفيديو في واحد اللايف، قلت لكم ها الجرثومه باش انا طالعه ليا، ها بشحال كانت طالعه ليا الجرثومه، ها بشحال فين واصله ليا. المهم الحمد لله تشافيت منها. غادي نعطيكم الطريقه، واخا الفيديو شويه غيكون طويل ولكن غادي نشرح لكم طريقه باش انا حيدت مني الجرثومه، باش ما بقاتش فيا الجرثومه، والحمد لله والشكر لله. اول حاجه حمد الله ونشكره. انا البنات استعملت اول حاجه استعملتها، وغادي نقول لكم الحاجه الوحيده اللي بقى الان تنستعملها، انا غادي نخليها لكم في اخر الفيديو. الحاجه الوحيده اللي بديت بها انا البنات، بديت بالشيح. خديت الشيح 3 ايام على الريق، بعد صلاتين بعد كل شيء تنوض ناخذ كاس ديال الشيح، كاس د الماء فيه معلقه ديال الشيح، معلقه صغيره ديال الشيح، تنخوي عليها الماء دائما، تنغطيو والماء غليان، ما تنطبخوش، وتنغطيه حتى تيطلق وتنشربو 3 ايام. لان باش ناخذ نكونوا متوازيين، اننا عندنا الكبده وعندنا بزاف د الحوايج، ماشي الاعشاب نبقاو نشربوا فيهم واحد. تناخذ 3 ايام، ومن بعد 3 ايام ترتاح واحد النهار ولا يومين، تناخذ قشور ديال الرمان. القشور ديال الرمان مطحونين مع العسل الحر ديال الاعشاب، تناخذو حتى هو 3 ايام، وتنحبس وتناخذ عرق السوس. عرق السوس بالنسبه للناس اللي عندهم الضغط، انا قلتها لكم بالنسبه للناس اللي عندهم الضغط ما ياخذوش. انا كان شويه عندي الضغط يطلع هبط، ولكن خديته البنات، ما غنكذبش على الله، خديته. تناخذو حتى هو 3 ايام، تنخوي عليه الماء غليان وتنخليه تيطلق، وتنشرب داك عرق السوس، ترتاح شويه. ولكن عندي واحد الحاجه اللي انا تنديرها في الماء، اولا تنضغها اولا تندقها وتنشربها في الماء، هي المسكه الحره اللي هذه ما تتحيدش عندي. والله العظيم البنات، الى تقريبا في الايام ديال داك سميتو ضربت وحده قد هكا عامره، راه كنت وريتها لكم قد هكا عامره، وضربت 2 من هادو، لانني تنضغها، تنكون خارجه في الزنقه، خاصها تبقى في فمي ديك المسكه الحره. تنضغها، تنديرها بحال العلك اللي العلك مسكه، تنضغها. وعاد اللي تنشد واحد المهراز عندي بحال ديال العود صغيور، ماشي تندقها هكا باش ما تجمعش، تنبقى نغيزها بحال هكا تتولي غبره، وتناخذها ولا تنديرها ديك ما تنحي